سبحان الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج हाँ भाई गाना था كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما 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 أنت كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما ما شاء الله كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما كانتا تحت عبدين من عبادنا
أنت. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. أنت. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. أنت. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. أنت. شيخ عبد الوهاب. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. شيخ. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. ما شاء الله. هلا. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. कैसे पढ़ेंगे आप इसको खूबसूरत करके? سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. أنت. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية هكذا. अब किस तरह ले जाएंगे سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا. अब इसको हम पीछे से उठा के मुसख्खर हासिल दोबारा इसको लेके आएंगे। किस तरह करेंगे? इसमें आपने सोचना होता है भाई, हम तो उस्ताद तो आपको पढ़ के सुना सकता है सीधा, ठीक है ना। सख्खरहा अलैहिम 7 लयाल و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات. ما شاء الله تقبل الله منا. اللهم زد فزد. آمين آمين. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات. تقبل الله منا. ما شاء الله. والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعين والخاشعات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات ما شاء الله. والصادقين والصادقات أهلا وسهلا. والصابرين والصابرات. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. ما شاء الله. اللهم زد فزيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. رحمن رابع كتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. سبحان الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. آمين آمين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق
अल्लाह मजीद फजीद آمين علمه البيان علمه البيان ما شاء الله. علمه البيان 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 الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان थोड़ा ऊंचा. الشمس والقمر بحسبان ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان سبحان الله منا تقبل الله منا. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله. والنجم والشجر يسجدان صدق الله العظيم. صدق الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسواه والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحواه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وحديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين
جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف سطحت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. दूसरा लिस्ट याद करके